ليش جيت للتحرير؟ جيت لولدي واخوتي ووطني. والنعم مننا. اختاريت الخمرة والخمره نجحت. هذا مال الدموع وسموا ما ادري شنو واشكال سووا. يغسل وجهه ويحط بحلقة شوية. خلال نص ساعة رجع ويا خمره؟ خمره. طريقتك مو؟ انا اللي اختاريتها ونجحت والحمد لله. صعدت للدول وهسه خاف. حتى الدكتور نجح. الحجية بهذا العمر انت الله يعطيك الصحة والعافية ما تعبين تجي هنا؟ صار لي 15 يوم انا هنا ليل ونهار. هسه اريد اللي يريد يساعدني معي خاطر اسوي دول اخوتي. هذا الصدق هو مدافع ورايح. وياي بهاي الخمرة شوفه. اي يعني تقول مي ما يريد. ان شاء الله. وين البطلات تجيب لهم مي؟ ان شاء الله.